Coucou البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس و la vidéo هذه تلقاكم كامل بخير. كيما طلبتوا مني نشارك معكم الفراش اللي ديتو، سواء couvre-lit ولا couette ولا couverta ولا دراوات. اكيد هذا جزء اول وراح نشارك معكم جزء ثاني. وكيما راكم تشوفوا بديت لكم بالموديل هذايا، جاي couvre-lit بزاف شباب، la couleur تاعو بزاف شابه، جاي في الباج في ال marron clair. وهنايا la photo تاعو كيكون مفروش، شوفوا les détails تاعو شحال شابين. يعني هدايا تقدري تجيبيه في ال blanc وتفرشيه في الصبوحي تاعك. اللي راهم يسقسيوني واش نقدروا نفرشوا في الصبوحي، تقدروا تخيروا حاجة كيما هكا، ولا تزوجتوا في الصيف تخيروا couvre-lit يكون رقيق، يكون هكا chargé وشباب، وتخيروا la couleur يا اما ال rose يا اما الباج ولا ال blanc، كل واحد والعادات والتقاليد تاعو كيفاه يدير. Sinon تخيروا ال drap تكون بزاف شابه وتكون حاجة حطه، يعني هذيك تاع الحرير ولا تاع الساتا، يعني رايحين اللي يشبهوا ال couvre-lit. وتاني كاين الموديل هدايا جاي simple بصح les détails تاعو شابين. ما حبيتش ندي اللي مزوقين بزاف ب les couleurs، كي نفرشوهم ما تبانش chambre chargée. وهنايا كي يكون مفروش كيفاش يجي، يعني هنايا الصورة وال couvre-lit اللي راكم تشوفوا فيه ماهوش نفس الحاجة، je pense غلطوا، mais quand même يجي à peu près كيما هكاك، juste ال motif اللي ماشي كيف كيف. وكاين تاني ال troisième هدايا يا البنات هبال، يجي كي تفرشيه في الشباب كيما هدايا اللي قصت لكم، قادرين ديروه في صبوحي تاع العروسة. وكاين فيه كامل les couleurs، بصح ال rose هدايا ماشي هذاك ال foncé اللي يضرب في العين، يجي شباب بزاف surtout مع التزواق كامل تاع ال chambre وكلشي يجي حطه. شوفوا في ال blanc شحال شباب، انا tellement عندي déjà les modèles في ال blanc، هدايا عجبني في ال rose، يعني في ال rose بانوا les détails تاعو ماشي كيما ال blanc، شوفوا كيفاش يبان، mais quand même حاجة شابه بزاف. والاسعار اكيد كل واحد كيفاش يبيع، l'essentiel يبداو من 600 الف وطلع، على حساب est-ce que ال premier choix ولا ال deuxième، وثاني على حساب المحل est-ce que يغلي ولا لا لا. واكيد نتوما كي تشريو لازم تحوسوا بزاف تدوروا باش تلقاو شوية moins cher. وهادو هما les couvre-lits اللي ديتهم، مازال واحد اخرين راح نشارك معكم في الجزء الثاني. سييت ندي كامل les couleurs اللي هكا تاع عروسه، surtout الايام الاولى تاع الزواج. وكما قلت لكم اللي على بالها بلي راح تتزوج في الصيف ماذا بيها تكثر من الصوالح تاع الصيف، ومن بعد تقدر تشري حاجات تاع الشتاء مع الوقت. Sinon ولا راح تزوجي في الشتاء راح نشارك معكم واش تقدروا تشريو كيما هدايا تاني ال couvre-lit شوية ثقيل وتاني دافي، كيما راكم تشوفوا ال tissu تاعو كيما تاع la couette، يجي bombé تما كي تفرشيه الفراش تاعك يبان معمر وحاجه شابه. شريت هكا في ال beige foncé، وتاني شريت هدايا في ال rose. شوفوا البنات هذا ال rose شحال شباب، هدايا انا النهار اللي شفته عشقته directement. تفرشوه يبان vraiment classe، حاجة qualité، حاجة حنينه، la couleur تاني تزيد تضويلك la chambre تاعك. Dommage ما كانش فيهم les photos هادوما، زعما باش نفرشهم ماذا بيا نفرشهم في فراشي directement. تديو برك فكرة، شوفوا كيفاش يجي les détails تاعو، جاي entre le blanc ال rose، زعما مكاسي بال blanc، بصح التفريشه تاعو تجي اهبال، حاجة انثويه، حاجة حنينه، حاجة تاع هكا الخريف تاع الشتا. سيو كيما قلت لكم تديو les couleurs اللي يبهيو لكم ال chambre تاعكم، ما تخلطوش بزاف les couleurs كيما خضر وصفر وهذوك الصوالح، à part ولا كنتي تحبي les couleurs هادوما. Les modèles اللي شفتوهم كامل يجيو six pièces، 4 مخايد والغطا تاعهم، وتاني اللي تفرشوه لل matelas، يعني كي ال couvre-lit كي ال couette كيف كيف. وكاين تاني اللي يجيو فيه les dessous de lit تاعو. ودي تاني الموديل هذا تاع couette، جاية ماهيش couette هذيك ثقيلة بزاف تاع الشتاء، هذه نقولوا تاع خريف ولا كي يبدا البرد، تقدروا تفرشوها تزواق، تقدروا تستعملوها كشكل يومي. و la couleur تاعها بزاف شابه، يجي معاها six pièces كيما هذوك الاولين كامل اللي شفتوهم. وشفتوا la photo تاعها، يعني يجي سوا سوا كيما هكاك. و les couleurs disponibles في ال marron، في الباج، في ال rose، في الموف، شفتوا يعني les couleurs في la vidéo. وهذه هي تما يجيو كامل six pièces. وتاني كي تشريو حاجة qualité ما تخافوش من la finition، كيما راكم تشوفوا la finition تاعهم كامل بزاف شابه، حتى ال tissu تاعهم الشباب، يعني ماشي من الغسله الاولى و c'est bon طيش، تبقى معاك، وتاني انت ثاني تحافظي عليها اكيد. وكاين تاني هاد الكوفيرتا. شوفوا البنات، هذه je pense ما كانش اللي ما داتهاش، jamais تموت la mode تاعها. La couleur جاية entre شغل ال marron وال rose، راهي مخلطه. شوفوا كيفاش تبان لكم، راهي مخلطه وجاية كيما هذيك تاع 3D، يعني ال motif اللي فيها يبان. شوفوا بزاف بزاف شابه. وتاني كاين couvre-lit هدايا في le blanc كيما راكم تشوفوا. راني درت لكم يعني بطريقة عشوائية les couvre-lits، ما درتهمش كل حاجة وحدها، راني نجبد ونوري لكم. والعدد كيما قلت لكم، كل وحده شحال قادرة تدي. مثلا انتيا ولا راح تسكني في chambre واحدة وما كانش بلاصة وين تحطي جهازك، دي ثلاثة ثلاثة من كل حاجه، ما تكثريش. بصح ولا عندك دارك وحدك وعندك بلاكار ولا عندك chambre تحطي فيها جهازك، عادي، اللي ديتيها مليح تفرشيهم، ومن بعد كي تخرج حاجة جديدة راكي تزيدي تشري. كاين هذه simple، يعني هذه للاستعمال اليومي، هذه تصلح كي يجي عندك ضيف تعطيها له ويفرشها. هذه تما ماشي تاع عروسه عروسه، هذه تقدري تفرشيها حتى للضياف. تما حتى نتيا كي تجهزي، يعني بيناتنا، نتيا كي تجهزي لازم تدي حاجة simple شوية باش تفرشيها للضياف، ماشي حاجة تاع عروسه كيما هذوك الاولين ما تقدريش تفرشيهم للضياف. تما تدي زوج ولا ثلاثة من هادو هكا باش تكوني انت مرتاحه، ما يغيضوكش دراهمك. وتاني كاين الموديل هذا بزاف شباب، تاني جاي simple، شوية رخيصة على الاخرين. كيما قلت لكم هادوما انا خصصتهم للضياف. موديل شباب تاع كل يوم، جاية طرية سخونة حنينه، ال tissu تاعها كيما هذاك تاع ال coton، ترقدي فيها مرتاحه. وكيما راكم تشوفوا كاين فيه بزاف les motifs، كاين كيما اللي شريتها، كاين في ال noir، في ال marron، في ال jaune، في ال orange، تلقاو بزاف صوالح شابين، غير حوسوا وعرفوا منين تشريو، هذا ما كان. ودوكا نشوفوا اخر موديل تاع les couvertures اللي ديتهم. ديت هديه كاين فيها ال gris، ال vert، ال rouge، بصح ما عجبونيش بزاف. وتاني عجبتني الغوج، بصح ال rouge déjà عندي منها، تما شريت واحد الموديل في الغوج، على هذه جبتو في bleu. bleu هذا ماشي هذاك اللي يضرب في العين. وتاني شوفوا كيفاش يجي les détails تاعها بزاف شابه. كيما قلت لكم ثلاثة هذوما الاخرين خصصتهم للضياف، هكا حبيت نزيد ثلاثة واحد اخرين يكون عندي ستة spécialement للضياف، parce que ما نحبش الحاجة اللي نفرشها يفرشوها واحد اخرين والعكس. تما نتوما تاني ديروا في حسابكم، ولا قدرتوا والميزانيه تاعكم تكفي، تشريو اللي تفرشوهم لارواحكم في ال chambre تاعكم، وتشريو حاجة spécialement تاع الضياف، ولا قدرتوا تشريو تاع une place مليحه. sinon انا حبيت نضرب عصفورين بحجر واحد، تما نشري تاع deux places خير. تاع une place انا ما يعجبونيش بزاف، la qualité تاعهم ما تجيش كيما تاع deux places. وانتم لكم القرار، يعني انا شاركتكم برك الفكره. وهذو ثلاثة كامل الاخرين يجي معاهم les dessous de lit تاعهم. كاين هاد ال couvre-lit كيما راكم تشوفوا، جاي في الكرتونه، qualité شابه بزاف، la couleur تاني مليحه، يعني ما تموتش وتعطي لك هكا لمسه شابه في la chambre تاعك. عندها زوج مخايد كيما راكم تشوفوا، يجيو كبار، و les détails تاعهم بزاف شابين، فيهم الدونتيل هدايا و les dessins اللي فيه يبانو bien. تما كي يكون مفروش يزيد النص في ال chambre تاعك. كيما راكم تشوفوا راني حليت لكم تشوفوا bien كيفاش يجي للداخل، كيفاه la finition تاعو. على بالكم بلي كي تشريو حاجة qualité، حاجة شابه، la finition ما تتقلقوش منها، la qualité تاع ال tissu تاعها الشباب. وتاني جات معاها مخده صغيره، تما زوج مخايد كبار ومخده معمره، تما جاتني كيما هكا، ماشي انا اللي عمرتها. وشوفوا ال détails تاع الدونتيل شحال زاد فيها النص، وجاية خشينه كيما la couette، تما تقدروا تفرشوها بشكل يومي، تقدروا تخلوها للتسواق ولا المناسبات على حسب نتوما est-ce que ديتو déjà الكوفرتات اللي تتغطاو بيهم. وتاني كاين هذه الحمراء بزاف بزاف شابه. كيما قلت لكم اخر مرة في الفيديو اللي فاتت باللي ديت déjà حاجة حمراء. كاين les modèles اللي عجبوكم، قلتوا لي علاه ما ديتيهمش في la couleur rouge. على هذه تما قلت لكم déjà شريت وحده في الغوج، كيما راكم تشوفوا فيها جاية خشينه، فيها القلوبه كامل في المخايد. وتاني المخدة تاعها كيما راكم تشوفوا تجي بزاف عريضة وطويلة ودافيه، و la qualité تاعها بلا ما نحكي، تما كلش راه يبان في la vidéo. كيما قلت لكم يجيو معاها زوج مخايط كبار. الله يبارك، يعني la qualité تاعها بزاف بزاف شابه وثقيله تاني، ولا تحبوا تفرشوها في الشتاء وحده تكفيكم. تاني يجيو معاها les tapis تاعها، دوك تشوفوهم معايا. هذه تقدري تستعمليها حتى كسجاده، كيما رانا نشوفوا باللي السجادات راهم يتباعوا la qualité كيما هكا. شوفوا شحال تجي خشينه وبزاف بزاف شابه، يعني كي تفرشيها ايش نقول لكم. هادو ما مخصوصي للسهرات الرومانسيه، اعياد الميلاد، surtout كي فيهم القلوبه. انا ديت دراوات فيهم قلوبه، وتاني ديت la couverture هذه. شوفوا la qualité وحدها وحدها راهي تبان. وتاني كاين la couverture كيما راكم تشوفوا هنايا، ال motif تاعها كاين بين القلوبه كيما راكم تشوفوا وبين الورود. والاسعار الزينات كيما على بالنا كل حانوت كيفاش يبيع. هذه شريتها 1,400,000. تما تقدروا تشريو هذوك ال simple للاستعمال اليومي، وتاني تقدروا تشريو حاجة qualité تفرشوها في المناسبات، ولا اللي تحب روحها تحب تقلش روحها وعندها ميزانية تكفيها تقدر تشري حوايج كيما هذوما. تما حتى كي تغسليهم ما يروحوا ما يزولوا ما يتقشروا ما والو. كي تشريو حاجة qualité ما تخافوهاش كامل. وكاين واحد ال commentaire يعني كنصيحة أنا عن تجربتي وكيفاش راني نشوف البنات يجهزوا، كاين اللي تقول ما تديوش هذوما اللي في الكراطن وما تديوش تاني les couvre-lits، ما تسحقوهمش وكل شيء. هذه ما كانش منها، surtout كي تكوني عروسه بالك مع الوقت ما تزيديش تشري ولا تولي تحوسي غير على الحاجة الروتينية، حاجة اللي تفرشيها كل يوم. بصح كي تكوني عروسه لازم تدي هادوك les modèles. ما شكيتش كاين طفله ما داتش les couvre-lits هادوك الشابين، هذاك تاني اللي تفرشيه في الصبوحي ولا تزوجتيه في الصيف. de toute façon اللي حابة تدي فكرة كيما قلت لكم راني درت لكم الجزء الاول، تقدروا تروحوا تشوفوا la vidéo راهي في القناة باش هكا تبان لكم الفكره. وشريت تاني la couette كيما راكم تشوفوا فيها جاية خشينه، la couleur تاعها تاني شابه. la plupart تاع الجهاز ديتو في la couleur هذه بين ال marron بين الباج بين ال blanc cassé، parce que هادو les couleurs اللي jamais يموتوا. و bien sûr انا نشارك معكم الفكرة وانتم تشريو على حساب دراهمكم وعلى حساب الذوق تاعكم. ماذا بيا تخليو لي في التعاليق واش هو الموديل اللي عجبكم بزاف. واللي جات جديدة للقناة واول مرة تتفرج في الفيديو تاعي نقول لك مرحبا بك حبيبتي، ماذا بيك abonner وفعلي زر الجرس باش كل ما نحط جديد يوصلك. ومازالني مع تكمله سلسلة جهاز العروس، مازال راح نشارك معكم الفضة، الذهب، التصديره، المكياج، ال cosmétique وبزاف بزاف الصوالح اللي نتوما ممكن تغفلوا عليهم، خاصة المبتدئه اللي هذا وين بدات فراشها. وكيما راكم تشوفوا la couette ما جاتش معاها المخدة هذه، ال jeté هذا ولا كيفاش يقولوا له. انا كي لقيت شريته، تما يكون عندي زوج مخايد وال jeté تاعها. وتاني جبت les plaids، جبت زوج هادو ما لقيتهم شوية رخاص، عجبوني تاع استعمال يومي. كما راكم تشوفوا هذه دير 165,000، وكاين خوتها دوك تشوفوها معايا. جبت وحده في ال marron مكاسيه ب le blanc، وجبت هذه في ال rose، يعني la qualité تاعهم presque كيف كيف. هذه تقدري تستعمليها drap، تقدري تغطاي فيها في الخريف كي يبدا هذاك البرد. وهادو هما الزوج تقدروا تلقاوهم في les couleurs واحد اخرين. وتاني كاين تاع une place، انا جبت تاع deux places في زوج. وكاين تاني الموديل هدايا، تقدروا تلقاو فيه كامل les couleurs كامل les modèles، والاسعار كما قلنا كل واحد كيفاش يبيع. هذه يجي فيها 4 pièces كما راكم تشوفوا، زوج مخايط كبار، و la finition تاعو باش ما نكذبش عليكم ماهيش هذيك الحاجة واو. اصلا السعر كما راكم تشوفوا راه 220,000، يجيو فيه زوج مخايط كبار و drap وتاني اللي تغطوا بها الفراش تاعكم، وتقدروا تفرشوها كي يكون شوية البرد، ماشي في الشتاء. يعني هذه ما تكفيش، لازم تجبدوا couverture ولا couette. بصح هذه مليحة كي يبدا شوية البرد، يعني دفيكم bien كما راكم تشوفوا، يعني شوية خشينه. وكاين تاني الموديل هذا شوية غالي على الاولى parce que هذه جاية ال qualité تاعها الشابة عليها، هذه قريب 300,000 كيما راكم تشوفوا. وكيف كيف كيما الموديل الاول يجي فيها 4 pièces. وهكا نكونوا كملنا la vidéo تاع اليوم، تمنيت نالت اعجابكم، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، و bye bye.